السلام عليكم، مساء النور، مساء الخير، مساء الورد، مساء الياسمين، مساء الحب، مساء التفاؤل، مساء الطاقة الإيجابية اللي عطيتوني وتنعطيكم، مساء كل حاجة زوينة تمنيتوها في خاطركم. وشكرا بزاف والله العظيم، الا شكرا بزاف على الناس اللي واقفين معايا دابا، والناس اللي تيخليو لي دي كومونتير زوينين بحالهم، والناس اللي تيشجعوني وتيدعموني. والله العظيم ما لقيت ما نقول لكم. اش غنقول لكم؟ غنقول لكم الله ييسر اموركم، واللي يتمنى شي حاجه في خاطرو الله يعطيها ليه. اللي بغى الشفاء، اللي بغى الحج، اللي بغى الاولاد، اللي بغى الزواج، اللي بغى دار، اللي بغى طوموبيل، كاع حتى حاجه، حتى حاجه ما, ما تحبسها عليكم. والله سبحانه وتعالى غادي يحقق لكم داكشي اللي تمنيتو، كما نتوما شجعتوني وخليتوني نعاود نرجع الطاقه الحيويه، ونعاود نرجع القناه ديالي ونخدم فيها. الله ييسر لكم. اليوم جبت لكم واحد العصير ديال الليمون، تيتشرب دافئ، تيتشرب سخون، تيعطي الطاقه للجسم، يقل الرواح، تيقل داك الزكام، داك الرواح الواعر الناشف، تيقل. دابا عرفتوا هذا المرض اللي كاين، الودنين تيبقاو ياكلونا وتيضرونا، وداك الصوت اللي تيكون في الصدر تيكون غج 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 تيكون بحال المشاش، بحال تيلعبوا فيه المشاش. تيليق الناس اللي عندهم الحساسيه، اللي عندهم لازم داك لو ديبي ديال لازم، تيليق بزاف د الحاجات. المهم تيليق لهاد المشاكل اللي كاينه دابا ديال التنفس. راه جربوه وبارطاجيوه مع الناس، راه فيه منفعه كبيره وكثيره، كثيره بزاف. راه غادي تجربوه وردوا عليا الخبر. راه ما فيه والو، فيه غير العصير وفيه شي اعشاب قليله راه موجوده في الدار. انا قلت لكم ديما تنجيب لكم الساهل الماهل. الله يسهلها علينا الدنيا وخيرها، الله يسهلها على جميع المسلمين، الله يسهلها على الجميع يا ربي يا مولانا يا كريم. انتم شوفوا رانا تنشربوا، يلاه صوبتوا وتنشربوا، وقلت غادي ضروري ندير هاد لا فيديو هادي. والله حتى الصوت ديالكم تيتسرح وحق لا تتنعسوا مرتاحين. غير هو هاد العصير خصو يتشرب بالليل، وماشي تصاوبوه وتخليوه بايت في الثلاجه ولا تقولوا حتى الغدا، الا ما يباتش. عرفتوا الليمون والحامض تيتوكسيداو. هادي نديرها لكم في بالكم. المهم ندخلوا للموضوع، طولت عليكم سمحوا لي. فيه هاد الوصفه هادي فيها كاس ديال العصير، 2 ليمونات كبار ولا 3 متوسطين، وراه تقدروا ديروا قل من هاد الكونتيتي هادي. اللي بغى يشربها غير واحده هادي، راه حنا تنشربوها حنا 3 ولا 4 ديال الناس. فيه نص حامضه، عصير ديال نص حامضه، وفيه 2 عويدات القرفه، و5 ديال القرنفلات، وشويه ديال راس المعلقه ديال الخرقوم. ناخذوا واحد كاسرونه ولا قويميله ولا نجره ولا كل واحد اش تيسميها، تنخويو فيها هذاك الكاس الكبير ديال العصير الليمون، وتنزيدوا عليها هذوك الاعشاب. هذا الحامض هذا راه عصرت داك النص الاخر ب2 معالق كبار، وتنزيد داك القرفه والقرنفل. انا القرفه والقرنفل قبل ما نديرهم في اي حاجه راه تنغسلهم وتنشفهم. هانتوما 5 ديال القرنفلات بالحساب، واللي بغى يديرهم مطحونين يديرهم. انا تنديرهم هكا، بعد المرات نديرهم مطحونين، واللي بغى يبدل هاد الاعشاب يبدلهم ولا يزيد عليهم. هانتوما تندير هذا ما بين 5 دقائق حتى ل7 دقائق فوق البوطه، ولكن ماشي تيغلى، غير تتولي فوق منه واحد شويه ديك الكشكوشه هكا تيسخن، تبقاو تحركوا تيسخن تتحيدوه. وراه ممكن ديروا الزعفران شعره، 2 شعيرات، ممكن ديروا فيه داك الزنجبيل طري، ولا ديروا راس المعلقه ديال سكينجبير، ممكن ديروا ديك النجمه ديك باديانا، ممكن ديروا فيه داك النافع. اي حاجه بغيتوها تديروها، لان هذاك الشيء كلشي اللي قلت لكم سخون، وتيجي مع هذا العصير، وكلهم مزيانين للصدر ومزيانين لهذا المرض اللي كاين دابا. حنا راه ما تنقولوش في اليوتيوب، ما تنقولوش في القنوات ديالنا سميت لهذا الشيء اللي كاين، هذا المرض، لانه تيقدروا يحبسوا لك لا فيديو. المهم راه قلتها لكم شحال من مره، بغيتو تصفيوه صفيوه، ما بغيتوش خليوه هكا. كان ولادي ما تيبغيوش ياكلوا ليا هذاك التفل، هذاك الشيء ديال عصير الليمون ما تيبغيوش ياكلوه، والقرنفل والقرفه ممكن تحيدوهم غير بمعلقه وتشربوه. المهم
بالنسبة للصغار من 15 عام الفوق، لأن الأعشاب يقدروا يضروا الصغار. إلى القرفة ممكن تعطيوها لولادكم، ولكن أنا ما تنصحكمش تعطيوه للصغار من 15 عام الفوق، حيت سخون بزاف. وبحال دابا إلا ما قدروش هما يشربوه، حتى الكبار راه تديري واحد تزيدو فيه واحد المعلقة ديال العسل. ما عندكمش العسل، ديروا واحد المعلقة ديال سنيدة ولا طويبة ديال السكر. ها هو العصير ديالنا الدافئ الزوين اللذيذ، جربوه وشكروني عليه وردوا عليا الخبار. راه هائل والله العظيم، الا غزال. بارطاجيو باش الناس يعرفوا هذا العصير وباش تعم الفائده. والله يسهلها لكم، تنعاود نقولها لكم، الله يسهلها لكم. وشكرا كما فرحتوني، الله يفرحكم. وحق الله العظيم راني فرحانه، وحق الله العظيم. وراه اي حاجه درتها، اي تجربه درتها، تنبغي نبارطاجيها معكم، وتنبغي الناس كلشي يستافدوا. وزيدون راه كاينين شي بعض الحاجات تفكرتهم وكنا تنديروهم فاش كنا صغار، كانت يديرهم لنا الوالده، وكانوا عماتي الله يرحمهم، وكانت واحد مرات جدتي حتى هي كانت بزاف كانوا عندها هاد الوصفات وهذا الشيء. ايوا كان ديك الساعه كانت اللمه اللي قال هذا، كانوا الناس مجموعين، وكان واخا حنا كنا صغار راه تنشوفوا تنستافدوا تنتعلموا. والله يرحم جميع المسلمين في هذا النهار يا ربي. تفكرتهم الله يرحمهم ويوسع عليهم ضيق القبور، ويرحم والديكم تنتوما والاهل ديالكم حيين ولا ميتين. الله يرحمنا حيين، والله يرحم الاموات ديالنا. انتم راه درتو وقلتوا والله حتى نصوروا ونوريه لصحاباتي ونوريه المتتبعات والمتتبعين ديالي. ما تنساوش راه القناه ديالي ما فيهاش غير العيالات، راه فيها حتى الرجال متبعين هادشي الوصفات. وشكرا على الناس اللي تيصيفطوا لي في الواتساب وتيقولوا لي هاد الوصفات ديالك راه زوينه، وتيشجعوني وتيقولوا لي غير كملي، راه اليوتيوب ولا تيطلع القناه ديالك ولا تيقول لنا واش هاد القناة واش مفيدة، واش انتريسونت، واش فيها هادشي اوتيل، واش هادشي راه كلشي الناس صحاب القنوات راه تيعرفوه. وشكرا على التشجيعات، شكرا بزاف بزاف بزاف. الله ييسر الجميع، الله ييسر لكم كلكم. ما غاديش نقول السميات، ولي ميساج اللي تتخليو ليا في الواتساب الاحسن كتبوهم هنا. حنا راه ولينا عائله وحده وشي ما تيخبي على شي. ومهم راه دي كومونتير ودي ميساج وداك الشيء تعاليق زوينين وفرحتوني بهم. شي مره راه غادي نديرهم كلهم هنايا. والى اللقاء. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه.